البنات، كي دايرين؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ نتمنى تكونوا يا ربي في احسن الاحوال. بسطيله سهلة مهله خفا زربا. هذه البنات كانت commande غنشاركها معكم بكل التفاصيل وسهلة مهله. هنا البنات عندي واحد ال merlan colin، انا خديتها كبيرة فيها شي 2.5 كيلو، كانت كبيره. طلبت منه انه ينقيها ليا، هو اللي قادها ليا filet هكا، حيد لها الشوك، حيد لها كلشي، قدا ليا، كانت كبيره. عندي ال sépia، اللي بغى يدير الكلامار كان حسن، انايا ما لقيتوش، لقيت ال sépia خديتها. عندي هنايا الكروفيت، تقريبا انا عندي كيلو ونص ديال ال sépia و كيلو ونص ديال 2 كيلو، 2 كيلو ديال الكروفيت. البنات، 2 كيلو ديال الكروفيت. عندي جوج بصلات كبار وطرف ديال الزبده، تكون زبدة حيوانيه. بالنسبة للشرموله سهله، انا فايته شاركت معكم بسطيله في القناة من A تال Z، كتجي بنينه. هاد الشرموله راه ساهله، ما نكثروش كثرة القوام وكثرة العطريه، كيضيع لينا المذاق ديال البسطيله. عندي جوج قبطه كبيرة ديال المعدنوس والقزبر، عندي sauce soja، صوص المحار، الهريسه، التحميره، الزيت البلديه، الكمون البنات والملحه و شوية ديال، ماشي شويه، واحد المعلقة عامرة هادي ديال العطريه ديال البسطيله ديال الحوت، هي اللي شفتوا معايا دابا، عطريه ديال البسطيله ديال الحوت واحد المعلقة كبيره. حطيت البنات البصله، درت معاها ديك العطريه اللي قلت لكم. انا ما كنديرش الحامض مصير، ما الحامض المصير ولا العادي، وما كنديرش الكمون نهائيا. الشرموله فيها معلقه صغيرة ديال البزار. انا درت البصله ديالي، درت واحد جوج معلقات ديال الشرموله، نخليها تشحر. هنا غادي ناخذ كاسرونه كندير فيها الشعرية ديال الروز. انا البنات حيت كندير هاد الشعرية هادي شوية كتبقى قاصحه، كنسلقها، ما كنخويش عليها غير الماء ونخليها تطلق. انا كنسلقها البنات حتى تتسلق وعاد كنصفيها، كنسبق منها هي الاولى باش تصفى ليا وتنشف، ما يبقاش فيها الماء. دائما كنسبقها هي الاولى باش كنخليها تنشف. هنا غادي ناخذ الحوت ال merlan colin. انا غادا معكم يعني en détail كيف كيقولوا. غادي ناخذ البنات ال merlan colin، نتوما كتشوفوه معايا، غادية نحطو في الطاوه ديالي الحوت. درت شوية ديال الزيت البلديه، ما نخدموش بالزيت العاديه، نخدمو بالزيت البلديه. درت شوية ديال الزيت البلدية وغادي ندير نفس الشرموله اللي قلت لكم التخليطه ديالها، هي اللي غادي ندير بها. راه طريقتي في البسطيله ساهله ماهله، غير جربوها وغتجيكم ساهله. بسطيله ديال الحوت فيها بزاف د المراحل، اللي صعيب فيها هو انك تاخدي الحوت وتنقيه، اما منين تيتنقى وكتحطيه حداك فكيبقى كلشي ساهل. انا باش نوفر عليا فكنقي حتى الكروفيت على برا وحتى الحوت الهبره كنقول ليه وجدوا ليا على برا. هنا البنات درت البصله ديالي، غير بدات كطيح درت الشامبينيون، ها هو نتوما كتشوفوا معايا الشامبينيون. غادي نشحر كلشي حتى يطيح ويتعسل، يتعسل وما يبقاش فيه لا حس الماء لا حتى شي حاجة حتى يتعسل. مقلة اخرى كبيره، انا هنايا غنخدم بجوج، يمكن لك تبقاي حلي ساليتيها تخوي المقله وديري في نفس المقله. انا هنا كنت مزروبه، غنخدم بجوج مقالي. مقلة كبيرة نفس الشرموله، حنا كنوجدوا الشرموله في الاول، ما طيبوش البنات الشرموله بزاف، اللي كيطيبوها وعاد كيوليو يعمروها هكذا وعاد كيوليو يخدموا بها، صافي راهي كطيب وانت كتعاودي طيبيها، صافي راه ما كيبقى فيها لا مذاق لا حتى شي حاجه. نخدموا بدوك العناصر كيف ما هما، القزبر والمعدنوس مع العطريه، نخلطوهم ونزيدوا عليهم زويته بلديه ونزيدوا عليهم وفين ما نبغيو نشحروا في مقيله نديروا طريف ديال الزبده، زويته بلديه نزيدو مع العطريه، وفين ما نبغيو نشحروا البنات نديروا طريف ديال الزبدة ونهزوا ديك الشرموله اللي ما طيبناهاش. قلت لكم فاش كطيبوها وكتعاودوا عاوتاني تشحروا فيها الحوت ديالكم راه ما تيبقى عندها حتى شي مذاق. انا هنايا صافي حيدت كيف شفتوا معايا البصله. دائما انا كنخدم بالزبده الحيوانية. المقله الاخرى درت فيها العطريه ودرت فيها ال sépia ودرت فيها زبيده، وهذه غادي ندير فيها الزبدة حتى هي والشرموله ديالي، وغادي ندير فيها الكروفيت. شوفوا هنايا راه بالزربه بالزربه البنات، ما كاملاش ساعة ديال المكانة غتكوني وجدتيها وحطيتيها طيب، يعني ما تبقيش كتسناي. حطي جوج مقيلات حداك وجدي العطريه حداك الحوت ديالك. انا قلت لك باش توفري عليك الوقت وتخدمي في النقا، يا اما خديه قبل بنهار ونقيه ماشي في نفس النهار باش ما يكونش عليك واحد الضغط، يا اما نقي كلشي برا كيف كندير انا. نتوما كتشوفوا معايا هنايا انا درت ديك الشرموله ديالي، غادي ندير الكروفيت. هانتوما كتشوفوا معايا غادي نخلي العافية مجهده، والمقله راكم شفتوا شحال وانا شاعله عليها حتى سخنات باش ما يطلقش ليا واحد الكمية كبيرة ديال الماء. هو راه ضروري غيطلق شي شوية، ولكن حنا راه هنا غادي نصفيو هذيك المريقه، راه هي اللي كتعطينا واحد البنه وواحد التعسيله غزاله. نتوما كتشوفوا معايا انايا خدامه كنحرك فيه وندوق، والا بان ليا ضروري الشرموله كندوقوها قبل، ضروري ندوقوها قبل، وما نكثروش الملحة حيت les sauces بجوجهم مالحين، الصوص المحار وصوص الصوجه بجوجهم مالحين، ما نكثروش الملحة. هانتوما شوفوا معايا انا كنقلبوا راه لقيتو صافي دخلوا الطياب، غنخليه واحد شوية غادي نصفيه. هانتوما شوفوا معايا هنايا انا صفيت هذا الكروفيت، هذيك المريقه راه هي اللي غادي نحتاجو، هذيك la sauce راه هي اللي غنحتاجو، هي اللي كتبنن لينا. شوفوا كي كتجي غزاله فيها هذيك النكهة هاد الحوت كاملة فيها. نفس الشيء اللي درت الكروفيت غادي نديرو لل sépia اولا الكالامار الا كان عندكم حتى هو. نتوما غادي نصفيه direct في المقله، وغادي نرجع شوية نشحرو نشفو مزيان، غادي نرجع نشفو مزيان صافي، وغادي نخليهم صفايه. منين نحيدو البنات الحوت نخليوه في الصفايه، ما نحطوش في un bol هكا، كنخليوه الصفايه. انا طريقتي البنات في البسطيله هذه خدمتها كاملة في نص النهار، طيبتها في نص النهار. انا طريقتي البنات كنوجد الحوت كنطيبو كنقادو قبل من النهار اللي غادي نخدم فيه البسطيله، كنوجدو كنقادو كل حاجة كنديرها في بواطه كنسدها كنبيتوها في الثلاجة عادية. لا غد لي عاد كنمونطي البسطيله ولا كنلمطها وكنطيبها الوقيته اللي غيبغيها شي حد ولا غناكلها انا كتكون عندي واجدة، كيولي تابعني هي طياب. هادشي اللي كيكون عندي، وبطبيعة الحال العناصر اللي غتزيني فيهم الا كنتي غتشحري شي حوت ولا بطبيعة الحال. انا هنا البنات شفتو درت ديك la sauce راكم شفتوها معايا، ف حطيتها ديك la sauce كاملة اللي هبطت من الحوت شحرتها مزيان. شوفوا كي تعسلات، انا بدلتها من المقله غير حيت هذيك المقله صغيرة وهذه كبيرة، راه ولات معسله غزاله. خليتها فوق البوطه حتى نشفات من الماء، بقات معلكه. درت الزبدة وحطيتها في المقله. انا كنقص منها البنات غير حيت كنت بغيتها لشي حاجة اخرى، نقصت شوية ديال الشرموله كنت بغيت نشحر بها واحد الحوت اخر لوصفه اخرى، داكشي علاش نقصتو. صافي هنايا درت شعرية الشينوا، نتوما شوفوا انا كنخلط بيديا، راه باقي المقله ما سخناتش، داكشي علاش كنحرك بيدي باش كاملة تخلط ليا وكامله تلبس بديك التعسيله ديال الصوص اللي هبطات ليا من الحوت وعلكتها كاملة تلبس بها. انا غنبقى نخلطها هكا بيدي كيف كتشوفوا معايا. صافي وغادي نخليها حتى هي تنشف مزيان ديك شعرية الشينوا حتى تنشف ليا. كيف قلت لكم انا راه سبقتها هي الاولى حتى نشفات، déjà سلقتها ولكن خليتها نشفات. الحوت انا درته في الفران، ها هو صافي طاب. ما نغفلوش عليها البنات حيت الا نشف وباقي يتابعوا الطياب في البسطيله غادي يجينا قاصح، ما نغفلوش عليه، نقلبوه غير نلقاوه صافي دخلوا الطياب نحيدو منه كاع الشوك. هو راه انا نقيته نقاه ليا مزيان، ولكن ضروري تقلبي، ضروري هو راه ما غاديش يدير التنقه اللي غادي ديري نتيا، قلبي حوته بحوته. صافي هنا البنات انا كلشي وجدتو كيف شفتوا معايا، راه كلشي ساهل وبالزربه. درت شعرية الشينوا ديالي اللي مع ديك la sauce اللي تعسلات اللي بقات لينا من الحوت، ها هي. نعاود ضروري نحرك باش كلشي يدخل مع بعضياتو. هنا غندير البصله مع الشامبينيون، وغادي ناخذ الحوت، ناخذ الكروفيت وال sépia ولا الكالامار الا درتوه، المهم اللي كان عندكم. انا ما كان طريقتي ما كنخلطش الحوت كامل مع الشعرية، كنخليه باش كنديرو في الوسط باش كتجي عامرة ومزيانه. هنايا البنات نتوما خلطت شوية ديال الحوت مع الشعرية الشينوا. الهبره ديال الحوت راه ما درتهاش، خليتها بوحدها، راه هي اللي في ال bol تما ما غاديش نديرها، هي غادي نستفها من الفوق. ملي كتعضي كتجيك باينة العضه ديالها وكتجي بنينه. نتوما غتشوفوا معايا البنات شنو غندير. هنا انا ما كانش عندي مقلة ديال الفران دايرة، ما كانتش عندي، فغادي نخدم هذا طبسيل ولا بلاطو ديال الزاج، انا غنخدم فيه وغنقلبها في الطاوه طيب حيت انا بغيتها دايرة. انا كنخدم بالورقة ديال الفيلو، كنخدم بالورقة ديال البسطيله، ولكن الورقة ديال الفيلو كتجي بنينه وكتجي مقرمشه وكتجي. الصراحة احسن من ديال البسطيله بزاف. الورقة البسطيله الا كانت ديال البخار كتجي احسن وبنينه. هنا البنات غادي نبقى كندير كل ورقة ديال البسطيله كندهنها بالزبده. نتوما راه شفتوني حطيت الزبدة في الكاسرونه كتذوب. كل ورقة ديال البسطيله كندهنها بالزبده. الزبدة انا خليتها noisette، خليتها حتى مشى منها كاع داك الحليب، وزدت معاها الهريسه وزدت معاها sauce soja. هادشي باش كندهن الورقة ديالي. نتوما كتشوفوا معايا انا هنايا احتاجيت باكية ونص ديال الورقة في هاد البسطيله هادي، احتاجيت باكية ونص ديال البصله ديال الورقة. القطر ديال ال moule اللي انايا خدامه به فيه دابا فيها البنات 40 سنتيم، انا عبرته عاد خدمت. درت couche ديال ديك الشعرية الشينوا اللي خلطت مع الحوت، حطيت الكروفيت اللي خليت، وحطيت ال sépia اللي خليت. انا قلت لك خليتهم بوحدهم. وهنا كندير الهبره ديال الحوت، ما كنخلطهاش، انا كنديرها من الفوق ما كنخلطهاش، كنخليها حتى كنديرها من الفوق ديال البسطيله ديالي. وكنرجع ندير ال couche الاخر. اولا ما كنديروش الحوت من التحت كامل غادي تحرق، وما نديروش من الفوق، كنخليه انايا في الوسط باش منين تتعضي تيبان لك وكتجيك العضه عامرة بالحوت. صافي هنايا البنات غادي نكمل حتى غادي نعمرها مزيان. بطبيعة الحال نضغطوا على الحشوه ديالنا مزيان ونبداو نلمطو. اللي زوين في هاد الورقة ديال الفيلو راه واخا كتقطع لك هي كتسودا راسها براسها. مهم كنبقاو غاديين تابعين ورقة بورقه حتى كنلمطو البسطيله ديالنا مزيان مزيان. وغناخذ واحد البيض ديال البيضة وندهن الوجه، هي تتنفخ باش ما يتنفخش لينا ويطير لنا داك الغطاء الفوقاني ديال الورقة. صافي هنايا شفتوا لمطتها مزيان، درت البيض ديال البيض. راه الورقة ديال الفيلو على اي ما تخافوش منها، سوا تقطعات سوا مبتدئين كتجي ساهله. راه انا كتجيني ساهله، باقا يعني مبتدئة في هادشي وكنخدم بها، فكتجيني ساهله وكتسهل عليا المأموريه. صافي كيف قلت لكم شفتوا انا راني لمطتها غير في واحد البلاطو ديال الزاج. هنايا غادي الورقة اللي شاط ليا جمعتها في الزيف، غادي نخليها انا غنحتاجها دابا، غندير بها شوية ديال المملحات. هنا البنات شوفوا كيفاش غادي نهزها، غادي نهزها بحال هكا وغادي نديرها في الطاوه ديالي، حيت كيف قلت لكم ما كانش عندي طاوه مربعه. صافي غادي الطاوه دايرة، فغنطيبها في هاد المربعه هادي. خدات ليا في الطياب ساعة ديال المكانة بالحساب، الفران ناقص مهيل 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 بزاف، وكتخليوها طيب على خاطرها. كنتقبوها ضروري بواحد العويد ديال الشوا ولا ب cure-dent ولا باش ما بغيتو. راه هي كيف قلت لكم كتسودا كتلحم راسها براسها. هنايا كنتقبوها مزيان، وانا راني درت البيض ديال البيض على الجناب والوجه وكلشي. ملي كطيب البنات راه كنزوقوها بالطريقة اللي بغيتي واللي يعني الطريقة اللي جاتك على كانتك تتزوقيها بها، ماشي مشكل. صافي هنايا كنقرب السيد يجي يديها. صافي راه كنزوقها، ما كانش يعني بغاها عادية. المهم هنايا راه زوقتها ب la dinde fumée ديال البزار وب la dinde fumée ال saumon وشوية ديال les tomates cerises. يمكن لكم تزوقوا بالكروفيت ولا الكروفيت يكون باقي هكذاك ما منقينوش، غير كتسوطيه في المقله. راه انا déjà عندي بسطيله بتزيين بالكروفيت وكانت جات بنينه. صافي هنايا كنزوقها عادية، وبطبيعة الحال كنغلفوها بالسولوفان وبال papier aluminium باش تبقى سخونة. صافي هنا كندير ديك البابيون ديال dinde fumée. بطبيعة الحال كيبقى لكم تزيين على حسب الذوق وعلى حسب نتوما وشنو كنتوفر عندكم وشنو الطلبيه شنو فيها. فالحمد لله منين كلاوها صيفطوا لي الطبسيل خاوي كيصفر، ما في حتى الحامض اللي كان البنات حتى هو تكال. صيفطوا لي الطبسيل كيف قلت لكم خاوي، سيقوه. صافي هنايا كنزوق بشوية د الخس، صراحة ما كانش عندي غير ديبانيت بهذا، قطعته هكا شوية. يمكن تزوقوا بريوات مالحين حتى هما معمرين، عندكم الاختيار تزوقوا باش بغيتو. صافي هنا كندير شوية ديال الحامض، وها هي بسطيلتي. هذه بسطيله اللي عندي في القناة، دخلوا غادي تلقاوها. وهذه البنات اللي خدمت للسيد، شوفي الورقة كي مقرمشه كتجي غزاله بالصحة والراحة. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا بطبيعة الحال بالراي ديالكم، وراه سهلة سهلة، وكيف باش تسهلوا عليكم كيف قلت لكم الشغل. ديما نوجدوا الحوت قبل بنهار، ولا كنت ديال الدجاج حتى هو نوجدوه ونطيبوه قبل بنهار، من النهار اللي غادي نقدموها فيه ولا غادي نخرجوها لل client. انا قلت لكم هذه وجدتها قبل بنهار، ما مونطيتهاش حتى النهار اللي غادي يجي ياخذها عاد مونطيتها البنات. بطبيعة الحال هنا حطيتها باش نغلفها، وكانت صافي كنقرب يجي يديها، كنعيط ليا قال لي راني قريب نجي ناخذها. صافي كنغلفها باش كتبقى سخونة.